سلام البنات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. شكون فينا اللي ما كيبغيش الشكلاط؟ هذا علاش جبت لك هاد الحلاوه هادي، من الداخل الشكلاط ومن برا الشكلاط. اش نقول لك؟ غادي تفركع بالشكلاط. اول حاجه غادي نبداو بها هي هاد زوج لوحات ديال الشكلاط ديال كالا. ممكن تخدموا اي نوعيه كترتاحوا ليها، يعني 24 بياسه ديال شكلاط كالا. غادي نقصصهم بحال هكا بالموس باش يبقاو ليا الطريفات هكا باينين. ممكن تحكوه غير في الحكاكه الغليظه، من بعد ما تحكو تضريو عليه شي شويه ديال الدقيق هكا فرص رطب باش هادوك الحبيبات ما يلصقوش مع بعضياتهم. عندي هنايا 125 غرام ديال مارغريتا، ممكن تخدموا اي مارغرين، حتى الا بغيتو ديروا الزبده سبيسيال ممكن لكم. غنزيد عليهم جوج بيضات يكونوا متوسطات، ما ديرهمش كبار بزاف ما ديرهمش صغار عاود، يكونوا غير في الجهد، يكونوا مخرجينهم من قبل باش ياخدوا لينا الحرارة ديال الغرفة. عندي واحد القبيصة ديال الملحة هنايا باش نعادل بها المذاق، وعندي هنايا واحد الكاس معامش ديال السكر سنيدة. سنيدة ما تكونش غليظة بزاف ما تكونش رقيقة بطبيعة الحال. والكاس ديال العنبة، هذا راه الوزن ديالو بحال الكاس العنبة، ما يكونش عامر حتى للفم. غنزيد عليهم واحد 2 معالق ديال الكونفيتير ديال المشماش، هذا ضرورية ومؤكدة. إلا ما درتوهاش ما غاديش تجمع لكم العجينة ديالكم وغتبقى تفرتت، حيت العجينة كاملة عامرة غير بالشكلاط، وفيها هادوك فيها بزاف ديال التفرتيت، يعني التفرتيت ديال الشكلاط، التفرتيت ديال اللوز، حبيبات ديال الشكلاط ديال الكوكيز. فضروري هاديك 2 معالق ديال الكونفيتير باش تجمع لنا العجينة. غادي نزيد عليهم واحد كاس ديال الزيت الرومية، حتى هو ما عامرش بزاف. القياس ديال المكونات كاملة تقريبا نفس الجهد ونفس العبار، ما كيكونوش عامرين حتى للفم. غنزيد عليهم واحد الكاس ما عامرش ديال الكاكاو المر، تكون نوعية مزيانة باش تعطيلو جو زوين. وغادي نزيد واحد الكاس عاود ما عامرش ديال اللوز مهرمش. هنا الصراحة هو هاد الحبيبات ديال الشوكولات ديال الكوكيز، مولفة كندير فيهم كاس عامر بحال اللوز بحال هذا، ولكني ما عنديش هداك الشيء علاش اكتفيت بهداك الشيء اللي عندي. هنا زدت عليهم هادوك جوج لوحات ديال شوكولات كالا، وغادي نزيد عليهم هاد الساشيه ديال خماره حمراء، غادي نزيد وحده كامله. صافي غادي نزيد الدقيق بشويه بشويه. هنايا عندي نص كيلو ديال الدقيق فرص رطب مغربلاه من قبل، انا عابراه نص كيلو نيشان. غنبقى نزيد بشويه بشويه حتى نشوف شحال غادي تهز ليا، حيت انا كاع الحلويات اللي كندير الصراحه كنمشي غير بالبركه، غير بالعبار ديال عينيا والقياس ديال يدي، والحمد لله ديما ربي ما كيحشمناش وصافي. غير دابا فاش كنبغي نصور كنعبر باش نعطيكم العبار نيشان، واخا راه عمري ما غاديش نعطيكم العبار نيشان، حيت الكميه ديال البيض والكاس باش كنعبرو راه كل واحد وباش غادي يعبر، وكل واحد باش غادي يخدم الصراحه. صافي هنايا كتحصلوا على واحد العجينه اللي شويه بحال هكا رطبه، ما تقصحوهاش بزاف حيت باش ما تبقاش تفرتت ليكم. غنكوروها بالضبط، درت فيهم 18 غرام بالضبط، 18 غرام، حيت انا الحلوه ديالي كامله كنعبرها، كيعجبني يكونوا القياسات بحال. وهذه الصراحه كانت كوموند ديال واحد السيد الله ينفعو، هذاك الشيء علاش خاصها الحبات شي خط الاخرى، ما خاصش يكون اختلاف، فهمتوا؟ صافي كنكور وكنحط في واحد اللاطه مفرشه عليها بابي كويسون. ممكن الا ما عندكمش ديروا عادي تدهنوا بالزيت وترشوا الدقيق ديروا الحلوه ديالكم تستفوها في البلاطه. صافي الطياب ديالها غادي ندخلها في الفران يكون شاعل من قبل، يعني سخون. غير ندخلها غادي نطفي عليها الفوق، وغادي نقص ليها الجهد الاقصى جهد من التحت، ونخليها طيب على خاطرها حتى تشد في راسها. نتوما ما تعرفوش واش طابت ولا لا، حيت الكلور ديالها شكلاط، ولكني ممكن انكم تعودوا تهزوا الحبه الا لقيتوها واقفه هكا وقابضه في راسها، صافي راها طابت. وزيدون يعني الحلوه اولا الكيك اولا اي حاجه كطيب، غير تعطي الريحه ديالها، تعمر الدار بالريحه ديال الطياب ديال ديك الحلوه، عرفوا صافي راها طابت. هادشي اللي كاين. كملت الحلوه اللي عندي ودخلت اللاطاطه طابت صافي وخرجتها. مني خرجتها غادي ندهن الحبات بالكونفيتير ديال الحلوه اللي كيكون شويه جاري،
كدهنوا الحلوى وهي دافية شي شوية. علاش كدهنوها وهي دافية؟ باش هداك الكونفيتير يلصق عليها. إلا دهنتوها وهي باردة باردة 100% ما غاديش داك الكونفيتير غادي يبقى جاري فوق منا. إلا كانت وهي دافية غادي يولي بحال معلّك من فوق منها وما غاديش تبقى الحلوى فازكة كي بحال هكا. صافي خديت الشعرية ديال الشكلاط، أنا كنخدم بهاد النوعية ديما، يعني زوينة وتا الثمن ديالها شي شوية مناسب. كنشد الحبات ديالي وكنغطسهم في هاداك الشعرية ديال الشكلاط. أنا درت واحد الفالطة ما ديروهاش نتوما، مع التصوير مع بزاف ديال الحوايج صافي مكنبقاش مركزة 100%. المهم ما دهنوش الحلوى من التحت، حيت أنايا مولفة ما كنديرهاش في القواعطات، ولكني هادي داركنا الموقف الحمد لله. دهنتها من التحت ولكني شديتها ودرت لها قواعطات باش نسترو العيب كيف ما كنقولوا. صافي الحلوى ديالي أنا ما كنديرهاش حتى من التحت، ما كنديرش ليها الشعرية ديال الشكلاط حتى من التحت، باش هكا شوية كنقتصدو شي شوية، فهمت الكليان يمشي فرحان حتى حنايا تبقى لنا شي شوية باش نعوضو شوية وصافي. المهم هنايا شديت القواعطات كنقاد ليهم القاع ديالهم بحال هكا باش يوليو عندي بحال شي كويس هكا ولا شي حاجة تجلس فيها الحلوى وتكون المنظر ديالها زويون. صافي شديت الحلوى ديالي ودرتها وسط هادوك الكواغطات صافي وغنبدا ندير في الباطا نيشان. كيف ما قلت لكم ما دهنوش الحلوى من التحت باش تبقى لكم هكا، ممكن تحطوها نيشان في البواطه اللي تحتفظوا بها. صافي استمريت كي بحال هكا حتى كملت الكميه اللي عندي. الصراحه هاد الحلوى راه كتجي زوينه، اللي داها من عندي هكا يعاود ياخدها. انا بالنسبه ليا واخا ماشي من محبين ديال الشكلاط بزاف كتعجبني. كتجي هكا واحد المزيج ديال القرماشة وديال شنو نقول لكم. المهم فاش كتذوقوها بحال شي تفرقيعة في فمكم الصراحة. الصراحة كتجي بنينة بزاف، جربوها ما غاديش تندموا. انا ما كنشاركش معكم شي وصفه اللي ما كتكونش زعما زوينه وغتحمر ليا وجهي معاكم. الا شي حاجه ما مأكداش منها 100% بلي تعجبكم اولا ترضي الذوق ديالكم ما كنشاركهاش معاكم. صافي هادي هي نقسم عليكم من الوسط، راه كتجي زوينه هشيشه هكا ومقرمشه وفي نفس الوقت بغيت نقول لكم رطبه ولي ماشي رطبه، ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم. المهم كتجي بنينه بزاف، كتذوب في الفم الصراحه وزوينه وهشيشه. المهم كلشي مخلط فيها يلا بلي تعجبكم اولا ترضي الذوق ديالكم ما كنشاركهاش معاكم. صافي هادي هي نقسم عليكم من الوسط، راه كتجي زوينه هشيشه هكا ومقرمشه وفي نفس الوقت بغيت نقول لكم رطبه ولي ماشي رطبه، ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم. المهم كتجي بنينه بزاف، كتذوب في الفم الصراحه وزوينه وهشيشه. المهم كلشي مخلط فيها يلا